السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو ده. ان شاء الله غادي نديرو لي زيسباس فيكتوريال. زيسباس فيكتوريال غادي نديرو فيهم واحد دو زيكزامبل ونشرحو بهم سو زيسباس، ونشرحو بهم لا ديمونسيون، لا باز ايتترا. بون، قالك من هاد لي دو زونسومبل بغاو سو زيسباس ديالهم، واش سو زيسباس باغي لا ديمونسيون باغي لا باز ديالهم. نبداو بالسباس الاولاني v تساوي x y z appartenant à R3 tel que x plus z égale à 0 et y moins z égale à 0. بون، هنايا باغي لاباز كناخدو واحد الفيكتور كما بغا يكون، سوا واحد الفيكتور اعتبرو اكس اكراك اللي بغيتو تسميو تما اش مثلا اكس اكراك زد. هاد الفيكتور دو ار 3، هاد الفيكتور هذا كينتمي لفي تالكو، يعني خصو يحقق الشروط ديال في. الا كان كينتمي لفي خصو يحقق الشروط ديالها، يعني خاصو اكس بلس زد كتساوي 0 اي اكراك موان زد كتساوي 0. هنا تولي اكس كتساوي ناقص زد اي اكراك كتساوي زد. هادشي شنو كيعني؟ انه الا جبدتو دو زيكواسيون، دابا كاين هنا دو زيكواسيون ياك، غنجبدو اكس دالة زد و ايكغيك دالة زد، غيولي عندنا كلشي دالة زد. الوغ هنا ديمونسيون كتنقص ديما، هنا ديمونسيون هنا ار 3 الا كان عاطينا جوج ديال الشروط ديمونسيون كتنقص بجوج، الا كانوا عاطينا شرط واحد ديمونسيون كنقص بواحد ايتترا. هنا على حساب ليسباس اللي انت خدام فيه. الوغ هنا غادي نديرو اش دو اكس ايكغيك زد اشنو كيساوي اش ديال اكس، غنخلي اكس غنعوضوها بزد تولي موان زد، ايكغيك غنعوضوها بزد غتولي زد، وزد غنعوضوها بزد غتولي زد. دونك تيكالا اش عامل لي هنا موان زد زد زد، يعني غتولي زد فاكتور ديال موان زا اللي عملنا بزد. هذا هو الفيكتور اللي كنقلبو عليه. الوغ هاد الفيكتور اللي كنقلبو عليه موان زا اي لا باز دو نسميوه في ان مثلا، اي لا باز ديال هاديك لونسومبل ديال ليسباس فيكتوريال اللي عطيناهما، اي لا باز ديال دو في. بما ان عندنا فيكتور واحد، الو ديمونسيون ديال في، ديمونسيون ديال هذيك ديالنا كتساوي واحد، ديمونسيون ديال لونسومبل ديالنا كيساوي واحد. الوغ الى تنقص ديمونسيون، الا كان ديمونسيون صغر من ديمونسيون ديال ار اس 3 نقولو بلي في سي ان سو اسباس فيكتوريال دو، نقولو بلي في ان سو اسباس فيكتوريال دو في، انطلاقا من هاد العلاقه هادي، يعني ديمونسيون صغر من ديمونسيون ديال ار 3 اللي هي 3. ديمونسيون ديال ار بويسونس ان هي ان، ديمونسيون ار اس ان هي ان. المهم هذا كيلكو باز. غادي نديرو لو دوزيام اكزامبل نشرحو فيه كثر ان شاء الله، كان باقي مفهومش هادشي. في كتساوي اكس ايكغيك زد باغي نروح كاري تنقول اكس ناقص ايكغيك ناقص دو زد تساوي زيرو. الا شفت انا هنا عاطيني شرط واحد، انا ديريكت غادي نقول لكم بلي راه غادي نلقاو واحد سو اسباس فيكتوريال اللي كيحتوي على دو فيكتور. هنا ار 3 كيحتوي على دو فيكتور. علاش؟ حيت قلت لكم بلي كان عندنا شرط واحد، هاد الديمونسيون كنقص بواحد، كان عندنا جوج ديال الشروط ديمونسيون كنقص بجوج ايتترا. راه نبداو الخدمه ديالنا. غناخدو واحد نقول خدنا اش ناخدو دابا اكس ايكغيك زد ابارتونون ار 3. هاد اكس كينتمي لهاد ابارتونون في، يعني اش كيعني هادي؟ يعني خاصو يحقق لينا هاد الشرط هذا، يعني اكس ناقص ايكغيك ناقص دو زد كتساوي زيرو.
هنا ناخذ شي وحده، ناخذ اكس مثلا بدلاله اخرين، ولا ناخذ ايكغيك بدلاله اكس وزد، ولا ناخذ زد بدلاله اكس وايكغيك. سي لا ميم شوز. هنا اكس اش غتساوي ايكغيك بلس 2 زد. الوغ اكس يساوي ايكغيك بلس 2 زد. الوغ اكس اش غادي يولي كيساوي اكس ايكغيك زد غادي تساوي لينا هنايا اكس ايكغيك زد، غادي يولي نعوضو اكس بقيمتها تولي ايكغيك بلس 2 زد، هنا ايكغيك وهنا زد. الى عملنا بايكغيك غتولي ايكغيك فاكتور ديال واحد ياك زائد زد، يعني واحد بوحدو هنايا واحد، وهنا ايكغيك مكاينش يعني زيرو، بلس زد فاكتور ديال اش هنا جوج، هنايا زد مكاينش يعني زيرو، هنا واحد. يعني اشنو يعني كناخدو هاد لي دو فيكتور نسميوهم هنا اكس هذا نسميوه اكس 2، وكنقولوا باللي هادوك لي دو فيكتور شي سوا تكتبهم على الشكل هذا، يعني تكتبهم اوريزونطال بحال هكا واحد واحد زيرو، ولا تكتبهم زعما تكتبهم فيرتيكال ولا اوريزونطال لا ميم شوز، يعني ها تولي هنا واحد واحد زيرو. هاد الكتبه هي هاد الكتبه، هنا جوج زيرو واحد. هاد لي دو فيكتور هادو يوتي اون باز ديال في ان، شي باز دو في ديمونسيون ديالو شحال، ديمونسيون ديال في شحال، عندو هادو كوم باز يعني ديمونسيون ديالو واحد جوج اللي هي جوج. كي قلت لكم قبيله عاطينا شرط واحد يعني نقصو ديمونسيون بواحد، ديمونسيون ديال الباز جوج. و في اش كتساوي؟ في كتساوي هاد لي دو فيكتور اللي سميناهم هنا اكس 1 اكس 2، يعني في اونكادريها بهاد لي دو فيكتور. المهم نتمنى مزيان انكم تكونوا استفدتوا. لا بروشين ان شاء الله مازال غادي يقوت شغل، غنديروا لي باز، غنديروا لي ديمونسيون، كومون كيفاش نبينوا ان ليفر جينيراتريس ايتترا. على بروشين.